اكسكلوسيف ها؟ حاجه طبعا. حاجه اول مره اغنيها لكم. كلماتي والحاني وغنائي وتوزيعي وكليبي. انت بتكذب. يلا بقول ايه؟ انا الصاحب في وقت الهم فضفض لي، اشيل عنك واشيل عني من غيري تحكي معاك. انا شايف حياة متقفلة في وشي، ومهما تعب ما بوصلش، هفضل كده لإمتى؟ ويا صاحبي يا صاحبي لينا رب كبير، يعني تفايل بالخير، هو اللي عالم بينا وبحالنا. يا صاحبي يا صاحبي سبتها لله، هتروق بعون الله، ويا رب على الأيام دي قدرنا. هتتعد يلا ساعات بتضيق عشان نسرح ونحمد ربنا ونفرح، ودي سنة الأيام. أنا مآمن وراضي باللي مكتوب لي، أكيد في حاجة أنسب لي هتبان مع الأيام. ويا صاحبي يا صاحبي لينا رب كبير، يعني تفايل بالخير، هو اللي عالم بينا وبحالنا. اغنيته هو حر فيها، يقفل بقى هو. طب يلا انا الصاحب ونرجع نكمل معاكم سنتين.